قصة العصفور الذكي. في يوم من الأيام صحي الثعلب جعان جدا، راح للغابة يشوف له حاجة ياكلها. كل ما يجي يمسك أرنب يهرب منه. بعد كده جرب يمسك فار، كل ما يمسك فار يجري يستخبى في الجحر بتاعه. لما كان الثعلب ماشي في الغابة لقى عصفور صغير قاعد بياكل الحبوب، نط عليه ومسكه. قال العصفور: أنا صغير جدا مش هقدر أشبعك، بس أقدر أقولك نصايح. العصفور قال للثعلب بذكاء كبير: انت لو سبتني دلوقتي حالا هقولك على 3 نصايح وهنبدأ بيهم دلوقتي. قال العصفور للثعلب: هديك أول نصيحة أول ما تسيبني، وهديك تاني نصيحة وأنا فوق غصن الشجرة، وهديك 3 نصيحة وأنا طاير في الجو. الثعلب قعد يفكر في نفسه ويقول: يا ثعلب، ما انت العصفور الصغير ده مش هيشبعك، اخد نصيحة أحسن. وفعلا الثعلب ساب العصفور، والعصفور فرح عشان اتحرر. وقال العصفور للثعلب: ما تندمش على حاجة راحت منك. دي كانت النصيحة الأولى. قال العصفور للثعلب: النصيحة التانية هي يا ما تصدقش كل اللي بيتقال واللي بتسمعه. كده العصفور طار بسرعة على غصن الشجرة وقال له: لو كنت أكلتني كان لحمي القليل شبعك. الثعلب حس انه متضايق وقال للعصفور: طب فين النصيحة التالتة اللي انت وعدتني بيها؟ قال له: لو ما تهملش اي نصيحة تجيلك. طار العصفور وهو فرحان جدا، وبعد كده مشي الثعلب وهو متضايق. الثعلب وهو ماشي لقى بير مكتوب في ورقة جنبه: احذر السقوط في البئر. قال الثعلب لنفسه: مش هصدق كل اللي يتكتب ويتقال، ونط في البير ونزل ومات. كده خلصت حكايتنا. ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب وشير ورن الجرس عشان ما يفوتكمش اي فيديو ليا، وباي باي.